في إجماع على الحواوشي البلدي أو الحواوشي اللي بيتعمل بالعجين. النهاردة هنعرف مع بعضينا ازاي نعمل الحواوشي البلدي أو رغيف الحواوشي البلدي اللي بيتعمل بالعجينة بدون بهارات خزعبلية ولا بهارات من كوكب المشتري ومن بعد أخرى وعوالم أخرى. لا، هنعمل النهاردة الحواوشي البلدي بتاعنا بطريقته الأصلية وأحلى كمان من طريقة المحلات. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو أول مرة تشوفوني، أنا اسمي نادية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. أول حاجة طبعا اللحمة المفرومة بتاعتنا المفروض يكون فيها نسبة دهن محترمة، يعني عشان خاطر الحواوشي يطلع حلو لازم يكون فيه دهون. الحواوشي احنا بناكله بره بيكون فيه دهن كتير، فأنا طلبت من الجزار ان هو يفرمها فرم ناعم أو ان هي تبقى ناعمة يعني، وفي نفس الوقت يكون مفروم معاها نسبة كويسة من الدهن، يعني تقريبا 25 ل 30% من الدهن. بالنسبة بقى لكيلو اللحمة المفرومة هنحتاج كمية كبيرة من البصل، يعني تقريبا من 800 ل 900 جرام من البصل. احنا عاوزين في الوصفة دي بصل كتير وفلفل كتير اللي هو الفلفل الأخضر كتير. فلكيلو اللحمة المفرومة تقريبا هتحتاجوا 4 بصلات، يعني حجمهم كويس محترم اللي هو بما يعادل 800 جرام تقريبا ل 900 جرام من البصل. وهنحتاج كمان فلفل أخضر، وانا مزوده معاه فلفل احمر يعني، بس هما مش هتفرق يعني، لو مفيش فلفل احمر يبقى فلفل اخضر تمام. وفرمهم برضو فرم ناعم، انا فرمه البصل والفلفل في الكبه زي ما انتم شايفين كده، مش مقطعهم بالسكينه. الفلفل هنحتاج تقريبا نص كيلو من الفلفل، يعني 4 حبات من الفلفل. هنحط الملح حسب الرغبه، فلفل اسود تقريبا معلقتين صغيرين، 4 معالق كبيره من الثوم الباودر، 4 معالق كبيره من البصل الباودر، 4 معالق كبيرة من البابريكا. والكميات دي لكيلو من اللحمة المفرومة وبس. مش هنحط لبهارات لحمة ولا بهارات حواوشي ولا حاجة، عايزين تزودوا زودوا مفيش مشكلة، بس هو سر الحواوشي وريحته في الفلفل والبصل المفرومين ناعم دولت وبس كده. وهنقلب بقى الحاجات دي كلها مع بعضها كده الأول بمعلقة ولا حاجة، وبعد كده نعجن فيهم بقى ايه يعني حبة محترمين كده، دقيقة ولا دقيقتين عجن كده ولا حاجة. نقلتهم في طبق تاني وهغطيها وهدخلها التلاجة بقى شوية على ما نجهز العجينة بتاعتنا، يعني ندخلها كده تمسك نفسها كده وتتشمع. هنحتاج كيلو من الدقيق، الكيلو اللي هو بما يعادل 7 كوبايات معيارية، من 6.5 ل7 كوبايات معيارية. انا هاخد كوباية كده على جنب علشان انتوا عارفين انا بقلق من الدقيق، وبعدين النوع ده انا اول مرة استخدمه فحبيت ان اشيل حبة كده على جنب احتياطي، بس هرجع احطهم تاني. معلقتين كبار من السكر، 4 معالق كبيرة من الخميرة، أنا مستخدمة معيار معلقتين فحطيت مرتين لكن هما 4 معالق كبيرة، معلقتين صغيرين من الملح. وهنقلب بقى المكونات الجافة دي كده مع بعضها. العجينة دي حلوة جدا، أنا متأكدة هتعجبكم وهتعملوا بيها حاجات كتير غير الحواوشي. هنحط بقى الحاجات دي كلها كوبايتين من الحليب الدافي. احنا هنعجن بمية وحليب، بنحط الحليب الأول ونقلب كده الدقيق مع الحليب، وبعد كده نحط المية بقى واحدة واحدة. معايا كوبايتين من المية الدافية برضو. وانا بعجنه كده حسيت انه اوكي، يعني مفيش فيه اختلاف عن الدقيق اللي انا متعوده عليه، فهرجع احط كوبايه الدقيق بتاعتي. يعني انا عارفه كويس ان هو هيشرب السوائل دي وهيبقى مظبوط المعيار بتاعه. فانتوا مش لازم تعملوا كده، يعني مش لازم تشيلوا كوبايه على جنب. رجعت بقى كملت، حطيت الميه الدافيه تاني حبه كمان. احنا هنحط الميه بالتدريج، يا اما بقى الدقيق بالتدريج يا اما الميه بالتدريج، لانه كده كده العجينه دي عجينه مختلفه عن اي عجينه يعني عملناها قبل كده. نبتدي بقى نعجن كده ونزود برضو في المية كل شوية. انا بقى قلعت الجلافز لانه مستحيل انها تتعجن بالايد ابدا، لو فيها جلافز هيتلزق في العجينة ومش هيطلع من الاخر، فاضطريت ان انا اقلعه بقى، لانه العجينة دي عاملة زي عجينة الزلابية. فاكرين الزلابية لما كنا بنقعد نعجن فيها كده شوية او حبة محترمة كده علشان خاطر ايه تعمل عرق وتمط كده معانا؟ اهو المفروض ده نعمل هنا كده. هنعجنها بقى تقريبا لمدة 3 دقايق ل5 دقايق لحد لما تبقى عجينة مطاطية وبتمط زي ما انتوا شايفين كده. بصوا بتمط ازاي، العرق بتاعها اختلف وبقت بتمط كده معايا مع استمرارية العجن طبعا. اول بقى ما توصلوا للقوام المطاطي ده اللي انتوا شايفينه ده، هنحط عليها كوباية من الزيت ونلمها بقى مع الزيت. نفس فكرة عجائن كتير لما بنحط الدهون في الاخر ونلم العجينة بالدهون، بس الحواوشي هنا بيتلم بالزيت يعني.
بصوا هتفضلوا تعجنوا كده برضو زي ما انا بعمل كده. انا حابه اوريكم انا بعمل ايه، وبايديكم عادي، مش لازم عجان ولا حاجه. اللي عندها عجان تشتغل بالعجان، بس انتوا عارفين ان انا في الحاجات المهمه او المشهوره بشتغل بايدي. بصوا العجينه بحط عليها صباعي ما بتلزقش فيه. طبعا الزيت خلاها مش بتلزق في الايد خلاص، لو ايدكم نظيفه مش هتلزق فيها، ولكن هي عجينه طريه خالص زي ما انتوا شايفين كده، نسبه الدهون فيها عاليه. هنغطيها بقى ونسيبها في مكان دافي كده لحد لما يتضاعف حجمها زي ما انتوا شايفين كده. مش تاخد تقريبا تلت ساعه. طلعت الهواء منها وهرجع اغطيها واشتغل فيها وهي متغطيه. خد منها حبه حبه وهي متغطيه بس عشان خاطر ما تنشفش معانا. هنحتاج طاسه صغننه كده. الطاسه دي اللي انا هعاير فيها رغيف الحواوشي بتاعي بس عشان خاطر يطلعوا كلهم نفس المعيار. وطبعا ممكن تعمله في الفرن عادي جدا، هوريكم برضو ازاي. يعني بندهن الاول دهنه زيت كده، وبعد كده بنحط عليها العجينه نفردها كده في الطاسه بتاعتنا. طبعا طاسه صغننه مقاسها 15 تقريبا. ونحط كورة اللحمة كده. طبعا بتكوروا اللحمة كلها بقى مرة واحدة، او على حسب بقى عايزين تحطوا كور يعني جوه الرغيف كمية لحمة قد ايه. دي كلها بقى حاجات ترجع لكم. ونلم العجينة على اللحمة زي ما انتوا شايفين كده، ونبتدي نضغط كده ونبطط لحد لما تاخد حجم الطاسة. بس مع الضغطة دي من تحت ممكن تكون فتحت، فهنقلبها بعد كده. ايوه بصوا فتحت شوية من تحت. فهنجيب بقى من العجينة بتاعتنا، ولان العجينة طرية جدا وبسيطة، حتت كده ونبتدي نقفل بيها الحتت اللي اتفتحت دي علشان خاطر نمنع بخار الهواء انه يطلع بره واللحمة اللي جوه تستوي. على نار بقى هادية، يعني اقل من المتوسطة. نحط بقى الرغيف بتاعنا ونغطي الطاسة بتاعتنا لمدة تقريبا 7 دقايق على كل جانب. يعني تاخد 7 من هنا و7 من هنا، يعني 14 دقيقة. بصوا اول ما تلاقوا الاطراف لونها اغمق كده شوية، لون العجين بقى لونه بيج كده، بتروحوا مقلبينها على الناحية التانية. حط شوية زيت كده، حسيت ان هي نشفت شوية، تلميعة خفيفة. ويا اما تسيبوها مفتوحة لو عايزينها مقرمشة ما تغطوهاش تاني، يا اما تغطوها لو عايزين يعني تطمنوا 100% ان اللحمة اللي جوه استوت. بس على فكرة هي تستوي. طبعا الكلام ده مش لازم يتعمل في طاسة صغننة زي دي، ممكن طاسة كبيرة وتحطوا كذا رغيف جنب بعض. هي بس دي عشان ظبط المقاس. ممكن تكونوا مجهزين طاستين، يعني تشتغلوا في طاستين مع بعض، يعني رغيفين رغيفين. وممكن تدخلوا الفرن مرة واحدة، يعني تنفع في كل الأحوال. خلاص كده اخدت لون من تحت، بس اتأكدت اخدت 7 دقايق برضو من الناحية التانية وتمام ممتازة. طفيت النار برضو، بس طبعا الطاسة المرة دي سخنة شوية ولكن عادي هشتغل فيها. حطيت الرغيف التاني وقطعة اللحمة وبرضو بقفل عليه. طبعا العجينة عشان الطاسة سخنة فعمالة تلسع كده شوية، تاخد لون كده. انا عايزة اقلبها على الناحية التانية. كانت لازقة شوية. وبرضو مفيش مشكلة، اجيب العجينة واقفل الحتت اللي اتفتحت دي وانا بفرد، بحيث ان هو يطلع شكله حلو متقفل كويس من ناحيتين يعني. وهنغطيه بنفس الطريقة. قلبتها كمان مرة علشان خاطر حسيت انها مش واخدة لون كويس اوي من الناحية التانية دي. يعني بنديها دهنة زيت كده كل شوية لما بتلاقوها شربت الزيت. يعني دول كام واحدة كده برضو كنت عاملاهم، هدخلهم الفرن زي ما هم كده على اعلى درجة حرارة من غير شواية ولا حاجة. انا بقفل في العجين برضو زي ما انتوا شايفين، مش عايزة فراغات عشان اللحمة تستوي. وبسيبهم بقى لحد لما ياخدوا لون من تحت، وبعد كده بقلبهم جوه الفرن كده بسرعة ياخدوا لون من الناحية التانية. عاوزين بقى يعني تتخطوا مرحلة العجين وتعملوا في الرغيف عادي، اللي هو الرغيف البلدي بتاعنا او الرغيف الشامي عادي، وتسووه بقى يا اما على النار بنفس الطريقة، يا اما تغلفوه مثلا بورق زبدة وتدخلوه الفرن زي ما في ناس كتير كانت متعودة انها تعمل. يعني بيعملوش عجينة ولا حاجة. حبيت بس اوريكم يعني واحد كده ولا بتاع. وادي الرغيف بتاعنا. هنقطع واحد كده. طبعا هو سخن لسه، بس صراحة ريحة كانت فظيعة. يعني ريحة التتبيلة بتاعت اللحمة اللي مش ممكن، من وهي لسه نية وانا بتبل فيها والريحة قلب الدنيا. فما بالكم بقى لما هي والعجين مع بعض بقى يستووا مع بعض. العجين طبعا بيبقى شارب من اللحمة، وبتبقى ريحة البيت كله رهيبة مش طبيعية.
طعم العجين بيبقى شارب من البهارات بقى بتاعت اللحمة دي، والاتنين مع بعض كده. يعني بخلاف العيش برضو او رغيف العيش، العجين برضو بيبقى ليه طعم مختلف تماما. ده اللي هو معمول على الطاسة، دول معمولين على الطاسة، وده اللي هو الرغيف العادي برضو السارة سويته برضو في الطاسة من فوق. اللي مقسوم من النص ده مقسوم نصين، ده اللي هو اللي استوى في الفرن. اللي في الفرن بيكون ناشف ومقرمش شوية كمان عن اللي في الطاسة، وما بيكونش فيه دهون كتير طبعا لان احنا بنحطش عليه زيت كل شوية، فانتوا حرين يعني براحتكم. وهي الحواوشي بتاعنا، اعملوه بقى بالطريقة اللي تعجبكم، طعمه رهيب. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفة وتقولي رايكم فيها، نزلوا تطبيقاتكم على الجروب بتاعي على الفيسبوك، واشوفكم ان شاء الله المرة الجاية فيديو جديد.